قل له يوم وين؟ عالدندن ودق شد. اريد احسن لعب بالطاوله يجي تان تذابه. جاك. والله والله فيت. شو تعال علي، تعال علي، قم دق، قم علي، علي. يا منيني شو انتم ما تواجهون ما مش شفتم لا تلفون. والله انس 48 ما ارتحت، والدليل ابوه خبره قال له: انس يا وليدي عند معاملة تمشي لي بها. ايه. فانس قام يخابر يتوسط، دق على فلان وعلى فلان وتبشر وتبشر، وانس دق على ابوه قال: جديد مقتلاني. قل له ابوه. شلون الشكل؟ والله خابرني، هو عنده معاملة قاعد امشي له بيها. ايه. قال لي: سويت ما سويت؟ خابرت على اسمه المعقد، فقال لي: دز لي اسمه الثلاثي وقرابه ومدري شنو شغلات مال المعاملة. ايه. المهم ما كملت دق علي ابوي قبل ها المليوخ، قال: هات سويت؟ قلت له: دز لي اسمك الثلاثي. انس اشتريت قهوة مرة ولا حلوة؟ لا حلوة، شربانين مر كثير والله، قضينا حياتنا نشرب مر. هسه تريد حلوة؟ حلوة، اريد حلوة، خلنا نعيش هذا الفترة الحلوة، شيء حلو خير من المر. ها النوس. ايوه. حي النوسي. ايوه. حي عيون. ايوه انا بعدين. شنو رايك بالاجواء ذي انا؟ والله الاجواء واقع حيل، ذكرتني ايام الطفولة. اليابان. بالحاوي. المطار. سياحة. طبعا. شو هذا الشايب من جينا واقف لا يتحرك لا شيء، شنو السالفة؟ هسه معقل. قاموع قاموع. قاموع ذا معقل، ضحك عليه. قاموع. ضحك الشايب قبل الاخر كنت ذا. اخاف منه انا قبل. الشايب الاخر. إي والله قبل كنت اخاف منه. شلون شايب؟ والله قبل كنت اخاف منه. علي شو تخاف منه؟ الاسود ذاك يجرب لي علي. جاي لي. جرب لي علي ذاك الاخر. لا بس. الى هنا وتنتهي حلقتنا لهذا اليوم. حيوا النوس. نلتقي بمكان اخر. حيوا.